السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم هي كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم غادي ناكد لكم مقولة ان انا واحد الانسانة كسلانه. تخيلوا هذا الفيديو مصوره قبل 3 سنين، وعاد فاش جيت ندير فضاء للتليفون او نمسح التصاور من التليفون عاد تذكرت بان انا مصوره واحد الفيديو وما حطاهش لكم. المهم هاد الفيديو النهار قبل النهار اللي ختنا فيه ولد اختي، يعني بحال قلتو السبوع ديالو. المهم ما عرفتش حيت حنا ختنات ماما محمد اسلام مور تقريبا 40 يوم هكاك. المهم هكاك تقريبا 40 يوم، فكل شيء جا مع بعضياته، درنا له السبوع في نفس الوقت. يعني واخا هو السبوع يعني المفروض يكون اسبوع مور ما تولد، ولكن حنا يعني كنأخروا يعني بحكم ان اختي ترتاح والوليد يرتاح يعني وكذا كما كتعرفوا. فكنت مصوراه ليكم، وتخيلوا نزلت لكم نهار ديال السبوع قبل 3 سنين. تخيلوا نزل لكم فيديو قبل 3 سنين، وهذا التكميله ديالو وانا باقا ما حطيتوش. يعني محمد اسلام ما شاء الله راه ماشي غير كبر، راه ولا كيهضر وكل شيء، وانا عاد بغيت نحط الفيديو. المهم غادي نوريكم الفيديو. طبعا هذا النهار اللي قبل كما قلت لكم من الصباح حتى الليل جلسنا فيه. المهم نتوما عارفين ذبحنا الخروف وعاد شوينا وكذا، وعاد طيبنا يعني النهار اللي موراه، حيت كنا عازمين هكا غير العائلة المقربون، فكان واحد النهار هكا واحد شوية مضخم كما كيقولوا. وبغيت نشارككم معكم بما اني هاد الايامات ما قادراش ان انا نصور لكم فيديوهات. المهم واحد السبب ممكن يعني تقريبا من هنا شهر تعرفوه. المهم ما عرفتش النهار يحن الله غادي تعرفوا شنو هو. فقلت خليني ننزل لكم هذا الفيديو، وان شاء الله يعني نحاول ان انا نصور لكم شي فيديوهات، واخا ما عرفتش واش نقدر ولا لا. المهم كنتمنى اللي اول مرة كيشوف القناة ديالي يشترك في القناة ويخلي لي واحد ال like وواحد التعليق زوين، وشكرا لاي انسان يعني كيدخل قناتي وكيتفاعل معاها الفترة الاخيرة، او المهم من رمضان لهاد الوقيته. يعني ما شاء الله يعني واخا ما كيتزادش بزاف، ولكن الحمد لله يعني يتزادوا عندي غير واحد ولا جوج، يعني بالنسبة لي انا هذاك راه انجاز. وسمحوا لي هضرت بزاف في هذا الفيديو، حسيت راسي والله هضرت بزاف. المهم نخليكم دابا تكملوا الفيديو، وان شاء الله يا ربي فيديو يعجبكم، وشكرا. بغيت غير نقول لكم طبعا الخروف ذبحوا بابات محمد اسلام، وسلخ كما كتشوفوا هكا بابا وبابات محمد اسلام وخو كلشي تعاون فيه، ومن غير يعني داكشي الاخر ديال. المهم تشوفوا الفيديو كامل واتعرفوا. وبغيتكم تشدوا لي على اللقطة ديال مروان خوه كيفاش كيسلخ، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الفيديو غادي يبقى ذكرى يعني ليهم، راه خوه الصغير مروان خوه الكبير، غادي تشوفوا يعني ما شاء الله كلشي غادي يبقى للذكرى. وسمحوا لي طولت عليكم بالهضره بزاف. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance. We hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day,